مرحبا جميعا. اليوم حبيت أصور لكم الأسماك الكوبي وكيفية إطعامها. أنا عادة أسوي خلطة من صدر الدجاج المسلوق والحمص المسلوق والباقلاء المسلوقة والبازاليا، كلها هاي تنخلط وتنعجن، وتنثرم بعدين مع الصوصج، وتنثرم بعدين وتجمد وتقدم لها كوجبة مجمدة للأسماك الكوبي. كلش يعجبها. هسه مثلا اذا تشوفون هاي هي الخلطة، والبازاليا طبعا المسلوقة. بالإضافة إلى أني أطعمهم في بعض الأحيان صفار البيض المسلوق، بس هناك محاذير لاستخدام صفار البيض المسلوق، إذ أنه يزيد من عكرة مياه الحوض. فإحنا من نستخدمه لازم نستخدمه كميات قليلة جدا، وعندنا نظام فلترة جيد على مود نسبة العكرة تقل. هسه راح نعطيهم صفار البيض المسلوق. هاي الكاسة اني خال قليل من الصفار البيض مع الماء المخفف. اني عندي اعداد كبيرة من الاسماك، فعادي اعطيهم كميات بهالطريقة اخلي لهم اياه. اهم شي للاسماك الكوبي اعتدال درجة الحرارة، يعني لا كلش تنخفض درجة الحرارة ولا كلش ترتفع، يعني تقريبا اللي يوالمها درجة حرارة 28، بين 22 و 28. اني بهالصيف فقدت هواي من اسماك الكوبي بسبب ارتفاع درجات الحرارة. لقيت حل وحيد انه اتجنب ارتفاع درجات الحرارة، لان اني اربيهن بحوض خارجي. هذا الحوض هو خارج المنزل، خليته جو حوض كبير ما توصل له شمس. حققت الدرجة الحرارة المطلوبة. الحمد لله توقفت عندي الخسائر. بالنسبة للتكاثر مال أسماك الكوبي، أسماك الكوبي تقدر تتكاثر حوالي 5 أشهر بالسنة. تنقطع عن التكاثر في الأوقات درجات الحرارة تكون بها كلش منخفضة أو كلش مرتفعة، تتجنبها. ولكن هو يحدث التكاثر، احنا نسميه تكاثر خارج الموسم. اما موسم التكاثر هو بالربيع وعلى اعتدال درجات الحرارة، بالاضافة الى عندما يتوفر الطعام بصورة ممتازة راح تزداد عمليات التكاثر. يعني سمكة الكوبي من الغلط يقولون انه تستطيع انه تولد كل شهر او كل 25 يوم. هاي النظرية ما اعتقدها صحيحة، انما تمر فترات استراحة الانثى انه ما تبيض، او في بعض الاحيان ما تولد، وفي بعض الاحيان تكون بيوضها غير مخصبة، مما يؤدي الى عدم نزول البيوض، تلقيح البيوض وحدوث الولادة. فمن الضروري تلقيح الأنثى، بيوض الأنثى. النوبات نشوفها مثلا بطنها كبيرة بس ما تولد، هذا دليل أنه أكو بيوض غير ملقحة، ولهذا ما صار عندها عمليات ولادة. وبعض الأحيان تولد، ولكن تولد على شكل بيوض ملتصقة، وهذا هم دليل أنه أكو عندها بيوض كانت غير ملقحة. فمن الضروري وجود ذكور لها القدرة على التلقيح جميع البيوض. عموما أسماك الكوبي أعمارهن من النادر يتجاوز السنتين، وفي أغلب الأحيان الإناث تفقد حياتها بعد الولادة بسبب عوامل طبيعية، أنه يصيبها الوهن والضعف وتموت. هاي كلش طبيعي. الناس هواي تشكو انه تفقد اسماكها الكوبي لاسباب
غير معلومة، وأعتقد هي هاي أغلب الأسباب. هسه راح نعطيهم آخر جرعة من صفار البيض. أني أخلي إضافة إلى هاي الضوء، أخلي زرع على مود الأفراخ تختبي بداخله. أني أخلي هذا رجل الثعلب ونبات الشمبلان. هسه أشوف لكم إياه. بصراحة موجود جوا الزرع، من الصعب ألقاه، بس هو يوفر حماية وغذاء بنفس الوقت للأسماك. عندي الألوان أني كلش حلوة ومتنوعة، على الرغم من خسرت هواية قطع من الأسماك الجميلة، بس إن شاء الله يتعوضن، لأن هن أعدادهن حلوة وألوانهم متنوعة، فأكيد الطفرات راح تتحقق عندي مرة ثانية. أغلب الأخوة نصحوني أنه أعزل الطفرات الحلوة وأحاول أكاثرها، عمد أحصل على نوعيات جديدة، وهذا كلامهم صحيح 100%. بس أني أعاني من قلة الأحواض، يعني عندي عدد صار هواية من الأحواض وبعد ما أقدر أعزل، فأضطر أنه بقيهن بنفس الحوض وأتونس بألوانها وأشكالها كلها، حتى لو كان هذا على حساب النسل والنوعية. هذا كل اللي حبيت أصور لكم إياه، وتحياتي لكم.